ازيكم يا صحابي، عاملين ايه؟ النهارده هنتعلم مع بعض ازاي نصلح معانا السلايم البايظ ده وهنحوله لاحلى سلايم. اول حاجه انا عايزه اوريلكم هو بيلزق ازاي، بيلزق ازاي ووحش ازاي. طبعا احنا هنحوله لفلوف سلايم وهنخليه ما يلزقش خالص. معايا العلبه اللي هعمل فيها، هحط الكميه اللي انا عايزاها بقى. انا هشوف لو كفه كله هحط. شوفوا ازاي. ثم عدلته كله ازاي. تمام. بس هو لسه في شوية كمان، بس ده كمان مش هيكفي عشان اعرف بقى ايه اقلبه. معايا هنا بقى المزيج ده من الشامبو والتنت والدنكار والمية. هبتدي بس اقلب السلايم تقريبا كده. اول سوساي ازاي احط بقى كده عليه المزيج ده، احط منه كتير بقى كده. اقلب هتلاقوه تاني معاكوا كده في حتة تالت وفي حتة تالت، فانا اقلب كله كويس اوي. تقريبا انا حطيت كتير بس عادي عشان هو سايل اوي. بصوا ده ازاي بدل ما كان سايل. في الاخر برضو هعمل لكم مقارنة. هقلبه بقى بايدي اول ما الاقيه تقل كده. بصوا يعني تقريبا بقى بيلزق بس مش زي الدرجة الاولى اللي كان فيه. هو اصلا كان كمية كبيرة بس انا هعملكم منها جزء عشان اوريكم ازاي تصلحوا السلايم لو كان سايل. هاكل بالطريقة دي. اصلا كمية السلايم دي عندي بقالها كتير، يعني كتير اوي. بصوا بقى معايا حلو ازاي. تعالوا بقى نجرب نلعب بيه كده. بصوا كمية كبيرة حلوة ازاي، مبقاش بيلزق خالص. بس احنا عايزين بقى ايه، نسيبه يرتاح. عايزين نسيبه يرتاح عشان يعني ايه بيبقى بيمط، بيبقى بيعمل فقاعات ويبقى صوته حلو. بصوا صوته جميل ازاي. تعالوا بقى نعمل مقارنة ما بينه وبين السلايم اللي هو السائل اللي احنا صلحناه. بصوا تمام. هبتدي بقى احطه هنا عشان اعمل لكم المقارنة. هاخد حتة من السلايم ده كده قدامي، هاخد حتة من السلايم السائل ده احطها كده قدامي. بصوا سائل ازاي، وحش جدا. مش عارفة ازاي عمل كده مع اني ما عملتلوش حاجة. بصوا بقى السلايم اللي احنا صلحناه حلو ازاي، بس انا عشان ايدي فيها سلايم فبيلزق فيها. هنسيبه بقى يرتاح وبعد ما يرتاح هرجع لكم واوريكم النتيجة. تمام. بعد ما يرتاح يا صحابي كام دقيقة كده، تعالوا نشوف بقى النتيجة بتاعته. بصوا عمل فقاعات ازاي، صوته حلو جدا اوي. تعالوا بقى نجربه كده من هنا. بجد جميل جدا. لو عندكم اي سلايم بايظ كده، ولو عندكم برضو اي سلايم يعني نشف اوي، هوريكم الطريقة ازاي تصلحوه. متنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة.